وتحية كبيرة لكل الاباء ولكل اولياء الامور اللي كيستمعوا لنا في هذه الحصة الاذاعية الجميلة جدا اللي كتجمعنا دائما بالاحاسيس والمشاعر، وكذلك الفائدة والمعرفة بالتداوي بالاعشاب الطبية والتجميليه. ماسكات واقنعه تدرج لاول مرة في خدمة الجمال الطبيعي لخدمة شعر الجسم وكذلك البشرة بكل مختلف المشاكل ديالها. صباح الخير جمال، فتحيه كبيره. اليوم غادي نكونوا وافيين معاهم ان شاء الله وغادي نعطيهم ماسكات لخدمة الجمال الطبيعي. هذا باش بغيتي نبداو؟ نبداو بالتجميل. بالتجميل، ماسكات للبشره ولا للجسم ولا للشعر ولا نديروا خليط متنوع؟ نديروا خليط. يلا قول بسم الله، باش بغيتي نبداو؟ الوجه هو اللي تهم العيالات. البشرة هي الاولى. معلوم، الوجه هو ال plus important. نبداو بسم الله، نقولوا اول ماسك او اول قناع خاص بالبشره. شنو من بشره غادي نهتموا بها هذا الصباح؟ البشرة عاديه، البشرة sensible حساسة والميدمه، donc الثلاثة انواع البشره. نبداو بسم الله. بسم الله. Alors ناخذ واحد جوج معالق كبار ديال عصير الخيار، حكينا شوية الخيار خدينا منه جوج معالق، واحد جوج معالق تاع عصير الليمون راه كاين دابا. عصير الليمون. Bien sûr، راه حتى ال fraise خرج دابا OK. Donc جوج معالق كبار ديال عصير البصله، واحد جوج معالق كبار ديال الماء ورد. ناخذ واحد البيضه، donc un blanc d'œuf، البيض ديال البيضه، ونطربوه على شكل الثلج sous forme de neige. واحد المعلقة صغيرة ديال العسل الحر، كان الخوخ مرحبا، ما كاينش بحال دابا كاين ال fraise، ناخذ واحد جوج معالق كبار ديال عصير ال fraise. ديال عصير ال fraise. نخلطوا هادشي كله، نطربوه على شكل كريمة، نزيدو فيه اي مسحوق بغيناه، راه هضرنا على المساحيق قبل. مثال بسيط، احسن مسحوق اطلاقا راه من 1975 هو عاطي نتيجة ممتازة، donc التجربة هي ام العلوم. المسحوق ديال الحمص فعال اختي سميه، c'est un très bon cicatrisant. Donc نخلطوا الكل، نزيدوا مسحوق الحمص، ما بغيناش الحمص ما عندنا داكشي اللي عندنا في كوزينه، اللي عندنا في الدار. ما عندناش الحمص عندنا الفول نديروا الفول، ما عندناش الفول عندنا اللوبيا نطحنوا اللوبيا نغربلوها، ناخذوا المقدار اللي بغينا، نزيدوا على داك المياه اللي عندنا، العصير اللي عندنا، نطربوا على شكل كريمة، يخرج كريم. نغسل وجهي جوج خطرات بالماء والصابون، نمسحو، ندير la crème او ندير le masque ديالي او القناع ديالي، نديرو الوجه حتى يكرم. عاد باش نبدا نحسب، البشرة جافة ساعة الا ربع، نص ساعة حتى ساعة الا ربع، البشرة عادية ساعة مكانات حتى ساعة ونص، البشرة ميدمه ساعة ونص حتى جوج سوايع. غير نغسلوه يخرج وجهنا بيض. Déjà راه النوبة الاولى منين غسلنا، منين درنا الصابون وخلينا شوية الصابون في وجهنا، كان لينا شوية الوسخ، شربنا الوسخ من en profondeur من الداخل وكل شيء، غير النتيجة في البلاصة. شي ملي تنديروا الصابون تتبان. شوفي خوك دابا حاجة تتفكرني بحاجة، تيبقاو يضحكوا عليا ملي تنبغي نحسن وجهي. اش ندير؟ تناخذ الصابون، ما تنديرش بلاصة اللحية بوحدها، وجهي كامل ودنيه وكل شيء. بين ما تنحسن وكل شيء تنغسل وجهي تيخرج بيض نقي. Donc انا عارف القانون، يعني كينظف البشرة من العمق، من العمق. كون ما خليناه شوية، كون ما والصابون ما تنساوش باش نتهناو. اللي عنده البشرة جافة مثال بسيط، باش ناخذوا صابون زوين، الناس يصوبوه في الدار، خذوا صابون ديال اللي تنسميوه حنا الحجرة، donc كيف الطاوس اللي بغاو، نحكوه، نزيدوا عليه شوية زيت البلدية، ندوبوا داكشي كامل، نزيدوا عليه حتى شوية ديال المركز مغلى، مركز ديال خزامة الورد اللي بغينا نعطيه aussi ريحه زوينة، او 5 حتى 10 النقطات ديال اي روح خزامة، روح الورد اللي بغينا. Donc اليازير، السالمية، كاين بزاف. Alors ناخذوا هذاك الصابون، ذوبنا فيه شوية، درنا فيه شوية ديال الزيت، غير غيبرد غيكرم غيرجع صابون. والله اختي اي بشره كيما بغات تكون رطبه تخرج زوينة. صابون طبيعي مرطب وزكي، ونقدروا نخليو ديك 30 40 50 ثانية في وجهنا، ما غيضرنا ما حتى حاجة، ما غينشفش لنا وجهنا. Déjà احنا درنا طريقه سهلة، فيه زيت الزيتون اللي كتعطينا داك الترطيب طبيعي. Voilà. Alors غسلنا بالصابون. شوفي الروح ديال العطرشه le géranium، ورائعة بوحدو، ريحه خطيرة طبيعية، c'est le bio. ما كاينش غير الحبق، الورد، الياسمين، الخزامه، القرنفل، هادو كلهم ارواح رائعة وممتازة. لا القرنفل كاع ما يديروش، il est un peu abrasif، donc ما يديروش القرنفل. يديروه اللي عنده مثال بسيط صداع، التهابات مفصلية وداك الشيء. بعد الارواح راه شوية abrasif، donc ماشي خاصنا نعرفوا واش غنديروا. الارواح راه كلها antibiotique naturel. اذا خلينا في الخفيف، راه. راه مازال اختي سميه طويله، راه ما نعطيو الناس. شنو غنديروا حلقة خاصة على bien sûr، ملي غندخلوا l'aromathérapie راه spéciale بوحدها. اول حاجه، مبروك المغاربة كلنا الشتاء. الحمد لله. محتاجين ليها وكل شيء. اختي كنت شتي البرد اللي كاين دابا في المنطقة ديال ميدلت وهذاك وزايده وبوميه وداك الشيء، والله ما يتستحمل. الحمد لله الثلج راه طاح. الحمد لله، عليها كاينه موجه البرد شويه. غسلنا وجهنا بالماء والصابون. هذاك الصابون bien sûr لا درنا له راه نديروا لذاتنا، يخرج لنا رطبه وفنه وممتازه. يعني نستعملوه ماشي فقط غير البشرة، نستعملوه حتى الجسم. اختي الفن هذاك وسهلة ويصوبوه في الدار، راه يقدروا يصوبوا شحال من حاجه، حتى باش يغسلوا المواعن ويغسلوا الحوايج وداك الشيء، راه كاين بزاف د الحوايج ساهل. راه ما حساك دابا، شوف دابا، تصوري دابا هضرنا على الصابون ياك؟ إيه. عندنا le saponaire. le saponaire هي تيغشت. تيغشت راه دواء، تيغشت راه تتشرب، راه رحمه، راه المصران الغليظ، راه دواء، غير هي بالقله ديالها. لا كثرنا درنا عشبه. معلوم ما كاينش المغارب اللي ما تعرفش. شوفي، المغاربة الحقاق العروبية كلهم باش يصبنوا الصوفه، باش تقليديا تنصبوا الصوفه وتتخرج بيضة ممتازه، ولا بغينا نبيضوها encore plus تنديروا لها الكبريت من تحت ونبخروها باش تخرج بيضة وفن، وما لا ميت لا حتى حاجة بقات تقيسها. عندنا الغسال، الغسال عشبه تتعطي الرغوه وكل شيء، تنصبنوا بها، c'est une plante aquatique. alors لا خدينا غير الغسال وخدينا ال saponaire وتيغشت وطبخناهم مزيان وصفيناهم، ما بغيناش نطبخوهم encore mieux، نلوحوا عليهم ما سخون، نخليها ترقد الرغوه شويه، نهز ديك الرغوه نزيدها على هذا الصابون ديالي. واش اللي زدت عليه شوية الزيت، انا كونت صابون encore جهد من الصابون الاولاني، تينقي حسن ورطب، ما ياغريسيش، ما يسكرفش على البشرة ديالنا، ما ينشفهاش ما وتيرغوي. الناس اللي تيحمقوا على الرغوه راه كاين الرغوه. الرغوه راه ce n'est qu'une mousse، راه غير الرغوه تتباع، تنزيدوها، تتباع بوحدها، ما عندها علاقه. ما تسحبوش هذاك الصابون اللي تيرغوي بزاف راه هو الصابون المخير، راه هو اللي ما تيضركمش في البشره. راه قلنا شحال من حاجة كاينه تتنقي ما تترغويش. جبدنا دابا غير الغسال، جبدنا تيغشت، جبدنا اللوايه، donc كاين اللي باقي حنا يلا في طريقه تحضير الصابون ياك؟ باقي ما بديناش. باش نسربيو شويه. درنا الصابون وجهنا، حيدنا، درنا الماسك ديالنا، القناع ديالنا، خليناه على حسب الوقت، البشرة ميدمه ناشفة عاديه. غسلنا، حيدنا، خرج وجهنا بيض ممتاز، عجبنا فن في البلاصه. لا بغاو النتيجة ممتازه، اللي دائما اول حاجة le meilleur hydratant، ثاني حاجة l'un des meilleurs antirides، التجاعيد وكل شيء. اذا المرطب ودي التجاعيد. دابا درنا، حيدنا، نقينا وجهنا. درنا الماسك. هذاك الماسك مهمته، الحرفة ديالو شنو هو؟ يزيد ينقي لنا البشره، يشرب لينا ليدام اللي كاين في البشرة ديالنا. اللي ذكرنا المكونات. يشرب لينا الوسخ، يشرب لنا الوسخ كله اللي عندنا، يحيد لينا الحبوب ويجبد لينا الوجه، يمحي لنا التجاعيد اللي عندنا. كما اللي كاين في الوجه. المكونات ديالو اللي هي عصير الخيار وعصير بصله وعصير ماء الورد ياك؟ كملي. وال fraise اذا كان او خوخ او اي فاكهة عندنا، وبياض البيض اللي هو مخفوق على شكل بياض الثلج، ومعلقة صغيرة ديال العسل الحر. alors ونخلطوه مع البودره اللي بغينا. قلنا رقم 1 هو الحمص. alors هذاك مثال بسيط، بغينا نحلوا هذا الماسك ياك؟ جبدنا البصله ياك؟ البصله قلنا مضاد حيوي فتاك بالجراثيم وضد الالتهابات، donc c'est un antibiotique naturel ou l'équivalent des corticoïdes. ها هو فتك لينا بالحبه، بالقيح اللي بغى يكون عندنا في الوجه، الجرحه اللي بغى، ها هو حيدها لنا غير الماء البصله، عصير البصله. la fraise، la fraise عامرة بال vitamine C، donc l'un des meilleurs antioxydants. ال vitamine C راه معروفه، ولا les oxydants كلهم راه معروفين، حرفتهم رقم 1 هي التجاعيد، donc ممتازة التجاعيد. معلوم اختي، معلوم. الليمون خطير، ممتاز، فعال، فيه les quatre fonctions، صالح. شوية الناس اللي عندهم يمكن شوية الحساسية يبتعدوا من راه ساهله، ما تنسايش المعلقة العسل الحر اللي درنا، راه الحساسيه. وها انت الله يرحم الوالديك. هذاك الخيار حتى هو راه رطب لينا وخفف لينا الوصفة ديالنا بالناس اللي عندهم الحساسيه. نخافوا، صالح لكل انواع البشرة. الله يعطيك الصحه. donc هذاك donc نشف لنا هذا الماسك، حيدناه، اش خاصنا نديرو؟ تخليطه الزيت. الا ما عندناش راه عندنا الزيت البلدية اللي ممتازه. donc هاد العام راه الزيت زوينه، انا راه جبت شي زيت واعر اختي. هذا بدا الموسم ديال زيت. معلوم، وبديت 100 لتر ومازال نكمل الفن حتى نخدم بها انا، mais احسن qualité، احسن نوع. يعمروا وجههم بالزيت تيبدا يتقطر، ما يتسقرموش على وجههم. راه هذا الوجه، هذا اللي غيدير الوجه يدير العنق ويدير الصدر. donc. visage، cou et buste. يخليوه شحال ما قدروا حتى يبغيو ينعسوا. الا كان مازال شوية الزيت يمسحوه بفوطه، بزيف، باش ما بغاو ينعسوا. الغد يغسلوا بالماء بلا صابون وطلعوا على وجهكم، رائع. انت النتيجة تتحمق منين ندوز السيمانة ولا 10 ايام. والله اختي الفرق كبير كبير. donc هذا ماسك. تيبان اول استعمال، ثاني استعمال. اول استعمال و déjà غير بالصابون بان، بالماسك عاوتاني بان حسن. منين زيدناه و hydraté ناه وعطيناه، وهذا ما تنساش، هاد ملي تنقول انا مجموعه، عطيو مثال بسيط: زيت البلديه، زيت اركان، زيت اللوز، زيت الكركاع، زيت السمسم، عطا الله اللي دار، زيت الحلبه، عطا الله هذا. donc زيت الصوجا، كاين بزاف. l'huile de germe de blé، donc ديال الرشيم القمح، ديال les germes كلهم، الرشيم كلهم كاين، الزيوت ديالهم كلهم، زيت l'avocat، زيت ديال ال camomille، هادشي كله كاين وراه كاين في السوق. donc لا داروا التخليطه يخرجوا. احسن حاجة نديروا التخليطه، يعني شوية من كل نوع. احسن حاجه. bon alors غيخرج، والله اختي الوجه تيخرج ممتاز فن. من بعد سيمانه ولا 10 ايام راه رائع، راه اللي شافهم يقول. بعدا كاين تتبان النتيجه، صغارو، تجبدوا، زيانو، بياضو، حيد كل شيء، الكلاف، الحبوب، داكشي كله تيبان. وقلنا احسن فترة للعلاج البشرة هي هي دابا، ما كايناش الشمس. ما كاين تاثيرات الشمس. voilà، ما يخافوا من حتى حاجه، يخرجوا للزنقه، يخرجوا فين بغاو، ما بقاش عندنا مشكل. دابا عندنا مشكل غير البرد، وغادي نرجعوا الحوايج البرد اللي ساهلين. مثال بسيط، الحوايج البساط. دابا هضرنا، دابا غندخلوا في البرد شويه، حوايج بساط. اش غنخسروا؟ قبل ما نخرجوا من الدار نهزوا معلقه سكينجبير لوحة في الصباط، نص معلقه البزار لوحة في الصباط، لبسوا تقاشرنا ما يكونش منه لحمنا، ها رجلينا سخان ليل ونهار والدوره الدموية تدور وحنا مهنين. مالين الطاكسيات كاع اللي accroupi، كاع اللي في les bureaux، كاع اللي تيوقف بزاف. donc كاين اللي كيعاني من هذا المشكل ديال برودة الرجلين، تيبقاو النهار كامل وهما باردين. بزاف اختي هذاك هذا. donc البرودة هاد الرجلين راه تجي تا مثال بسيط، الدم ما تيدوزش مزيان في الرجلين، دوك العروقه شوية مسدودين، داكشي كامل. في هذه الحالة غيزيدوا الوصفة ديال العروقه اللي عطينا شحال من خطره، اللي هي تتبدا بال ginkgo و l'aubépine والزعرور وورق ديال الداليه، ومشات la formule، عطينا شحال من خطره. donc ندوزو الماسك الثاني. طيب، الا كان الماسك الثاني يمكن معنا مكالمات. الله يرحم لي الوالدين، الله يجازيه بخير، على واحد الحبوب اللي عندي في ظهري، في سميتو في يديا. عندك مشكل حبوب في الظهر وفي اليدين، ياك؟ آه. بلاتي، في يديك باش نعرف، بالظهر ما كاينش مشكل، mais كيف عندك حبوب في يديك؟ لا، شويه، ماشي بزاف، لا. واخا خويا، هذوك الحبوب اللي في ظهرك واش تيديروا الراس، تيديروا كيح ولا لا؟ لا، ما كيديروش الكيح، هاي هي. صغار بزاف ولا كبار معربدين؟ كاينين صغار، كاينين كبار. واخا خويا، وكاين في وجهك، ياك؟ لا، وجهي لا. كاين غير في ظهرك بوحدو؟ غير في ظهري ويديا صافي، ما كاينش في الوجه. الوجه فيه سميتو فيه تقيبات بحال. OK، صافي، عرفت déjà. فهمتي السؤال؟ معلوم، حيت déjà ملي قالت تقيبات صافي عطاني la puce à l'oreille. يمكن دهنية بشره ديالو، لا؟ الرضا. دهنيه. ناخذ مكالمة ثانيه. الو، السلام عليكم. الله يخليك، عندي مشكل في وجهي ديال الحبوب، كل نهار كتخرج ليا حبوبه بشكل صراحه. بغيت نسول الدكتور زعما علاش، مع انه كان نحاول زعما الماكلة تكون عندي متوازنة وداك الشيء. كيفاش كل مرة كتبان حبوبه في شكليه، في الحجم، في الشكل، في اللون؟ زعما في الحجم و surtout في هكا في الذقن ديالي وفي الجبهه، عندي مشكل بزاف. ومتبعه مع دكتور وهذاك الشيء، ولكن الدواء صراحة ما فادنيش ما. واخا اختي، ماشي مشكل. عافاك، غير بالنسبة للوالده ديالي الضرسه عندها كتحرقها بزاف، الا ممكن، حيت اليوم ما كاينش دكتور ماشي خدام، مشكل، بغيت شي ماشي حاجة مشكل. تهدن ليها الحريق. حاجة تهدن الحريق.